شو تثبتي ايدك منيح. منيح هيك. لا تتحركي، لا تتحركي ابدا، شو انت بترجاك اثبتي. معقول هالحكي؟ شو عم يصير هون؟ لا تتحركوا، ايه؟ خليكم ثابتين. سفينة انت كمان روحي من هون، روحي فورا، روحي، يلا. شويتا لا تخافي، بترجاكي اهدي، اهدي، لانه اذا تحركتي حركة صغيرة ممكن نموت كلياتنا. انا رح اتصرف، بترجاكي اوعك تتحركي، ماشي؟ لا انا ما رح اسمح انه يصير له شيء ابدا، ما رح اسمح انه يصير لك شيء حبيبي، ما رح اسمح بهالشيء. لا تقلقي، نحن ما قدامنا غير طريقة واحدة. انت رح تبعدي من هون وانا رح اثبتها بايدي، لانه ما بدي يصير عليكي اي شيء. يلا روحي من هون، روحي فورا. بس استني شوي، يلا بعدي. كيف بدي اتركه؟ بس انا ما بقدر اروح بدون زوجي، مستحيل هالشيء. تفضلوا تعالوا شوفوا شو صاير هون. يا عم لا تخاف بنوب، ما رح يصير تعمل لي عم قوله. شويتا بكفي، روحي من هون. شويتا يلا تحركي. لا اندو، تعالي حبيبتي، تعالي، لا تروحي لهنيك.